السلام عليكم أصدقائي الطلبة. من بعد ما سالينا السلسلة ديال لي زامورتيسمون غادي نبداو إن شاء الله في هاد السلسلة ديال لي بروفيزيون. نبداو نديرو واحد البتيت انترودكسيون نعرفو شنو هما لي بروفيزيون. Les provisions pour dépréciation d'éléments d'actifs. Les éléments à provisionner sont ceux susceptibles d'une dépréciation probable, à savoir هادوك les éléments اللي كندير لهم لي بروفيزيون هما les éléments اللي كتكون الديبريسياسيون ديالهم هي لا ديمينيسيون ديال لا فالور ديالهم كتكون probable ماشي سور، يعني ما مأكدينش، غير كنديرو واحد البروبابيليتي، واحد الاحتمال. شنو هما هاد لي زيليمون؟ هما لي زيموبيليزاسيون نو امورتيسابل بحال التيران، لي ستوك حتى هما نقدروا نديرو واحد الاحتمال بان لا فالور ديالهم غادي تنقص، لي تيتر، لي تيتر دو بلاسمون، لي فالور موبيليير دو بلاسمون ايتترا، اي لي كريونس. كيفاش كنديرو نصاوبو واحد لا بروفيزيون؟ La constitution ou l'ajustement d'une provision peut suivre l'étape suivante. كيكون عندنا واحد ليليمون داكتيف نو امورتيسابل اللي ما كيتامورتاش، ما كيتنقصش مع الوقت. اش كنديرو لا كومباريزون ديال لا فالور دانفونتير اي لا فالور دونطري. الا خرجت لينا لا فالور دانفونتير سوبيريور لا فالور دونطري ما كنديرو حتى شي حاجه. الا خرجت لينا لا فالور دانفونتير قل من لا فالور دونطري، هنا عندنا دو كا. إلا كان ديبريسياسيون سيرتان اي ايريفيرسيبل، إلا كان عندنا داك النقصان صافي مأكدين منو ما فيهش الرجوع، خاصنا نديرو لا كونستيتيوسيون دون بيرت. هنا كنكونستاتيو لا بيرت. وإلا كانت عندنا داك ديبريسياسيون سيرتان ريفيرسيبل، يعني تقدر ما تبقاش داك النقصان اللي درنا لا بروبابيليتي ديالو ما يكونش بريسيزي sur un élément individualisé، يكون واحد الحاجة اللي عارفينها مشخصينها، ديك الساعة كنديرو constitution d'une provision، كنصاوبو واحد لا بروفيزيون ولا كنأجوستيو واحد البروفيزيون اللي ديجا درناها. les différentes comptes à utiliser كيكون عندنا ديال لي برودوي هادو ديال ريبريز 719 739 و 759. لي كونت ديال البيلون كيكونوا 29 39 ولا 59 على حسب ليليمون اللي اوبجي ديال الديبراسياسيون. وهنا لي كونت ديال لي شارج كيبداو كلهم يا اما ب 619 639 ولا 659. باش غادي نفهمو مزيان هاد البروفيزيون غادي نديرو واحد لي زيكزارسيس مع الكوريجي ديالهم. هذا اول اكزرسيس عندنا. اش كيقولوا لينا في هذا الاكزرسيس؟ او كور دو ليكزرسيس 2018 في عام 2018 لو فون كوميرسيال دو لونتربريز انيكس، هذاك الاصل التجاري ديال هذه الشركه، ا سوبي اون ديبريسياسيون، نقصات القيمه ديالو. علاش؟ على سويت دون موديفيكاسيون temporaire du sens de circulation de la voie routière desservant le magasin de vente. علاش تنقصات من القيمة ديالو؟ suite à une modification temporaire du sens de circulation de la voie routière desservant le magasin de vente. حيت هذيك لا روت اللي كتوصل للمغازان ولا لا روت اللي دايزه حدا المغازان بدلوا ليها لو سونس ديال السيركولاسيون ديالها، ما بقاتش هاد المغازان هادي ما بقاتش قريبه للناس، يعني داك الاصل التجاري نقصات القيمه ديالو. هما فاش داروا التقييم ديال داك النقصان لو بريجيتوس ايتي ايفالوي ا 30000، داروا واحد الاحتمال ديال بان داك الاصل التجاري غادي تنقص القيمه ديالو ب 30000 درهم. او 31/12 بيان سور دابا ملي داروا هاد الاحتمال هذا راه دوزوا واحد البروفيزيون، ياك؟ ملي دوزوها او 31/12/2018 la provision n'a plus d'objet et doit être réintégrée. السؤال اللي قالوا لنا passer les écritures nécessaires au 31/12/2018. عندنا ليليمون اللي درنا ليه بروفيزيون هو الفون كوميرسيال كاين في لاكلاس 2. غادي نمشيو نقلبو في لاكلاس 2 على البروفيزيون ديال لي زيليمون
les immobilisations non incorporelles. الفون كوميرسيال الكونت ديالو هو 2230. إلا قلبنا على هاد الفون كوميرسيال راه داخل في لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل. إلا مشينا قلبنا على لي بروفيزيون ديال لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل راه هي 2920. ها هي 2920. وحنا حيت عندنا درنا لا بروفيزيون نا بلو دوبجي اي دوا تيتر ريانتيغري. درنا لا ريانتيغراسيون ديال هاد لا بروفيزيون اللي درناها في الاول. دابا غادي نديرو لا ريبريز ديالها. غادي نعاودو نديرو 2900 لا بروفيزيون مع لا ريبريز. هاد لا ريبريز تكون نون كورونت حيت ماشي دايما الاصل التجاري كتنقص القيمه ديالو. هذيك القيمه باش كنقص وكنا درناها 30000 غنعاودو نديروها هنايا في التيبي. وهنا 30000 نيت في الكريدي. هذه هي ليكريتور اللي خصها دوز في 31/12/2018. ندوزو ليكزامبل الثاني باش تفهمو مزيان. هنا 31/12/2018 l'entreprise TDS estime une dépréciation de son fonds de commerce d'une valeur de 35000. دابا هنا في 2018 هاد الشركة قدرات بأن الفون كوميرسيال ديالها نقص ب35. إذا خصها دير بروفيزيون. كنجيو كنديرو هاد الكونت 6576/2 dotation non courante aux provisions pour dépréciation des immobilisations incorporelles. غادي نديروها بأنه غادي ينقص ب 35000 مع لا بروفيزيون ديال لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل 35000. هادي ديال العام الأول ديال 2018. l'inventaire au 31/12/2019 يعني العام الآخر اللي مورا 2018. Elle estime que la dépréciation s'est ramenée à 25000 درهم. هما في الأول دارو التقدير بأنه 35000 ولكن في العام الثاني عاودو دارو التقدير لقاو بأنه غير 25000. كاين واحد الفرق ديال 10000. هذاك الفرق ديال 10000 غادي يديروا ليه لا ريبريز. هنا الفرق ديال 10000 غادي نديرو هنا 10000 وهنا 10000. 2900 بروفيزيون ديال ديبريسياسيون ديال لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل مع الكونت ديال ريبريز. الكونت ديال ريبريز كيكون ب7 والكونت ديال لا دوطاسيون كيكون ب6. هادي شارج وهادي برودوي. هاد ليكزامبل هذا 2 راه بحال ليكزامبل 1 غير حنا في هاد ليكزامبل 2 درنا هاد لوبيراسيون وعاد باش جينا درنا لوبيراسيون الثانيه. هنا في هاد ليكزامبل 1 هاد لوبيراسيون اللي كانت سبقات هاد 30000 هادي باش دارت راه هي هادي. راه قبل كانوا داروا فحال هكا. كانوا داروا هكا. هنا داروا 30000 فاش داروا الاحتمال بان داك الفوند كوميرس غادي ينقص ب 30000 داروا 6 مع 2. ومن بعد مني عرفوا هذاك الاحتمال اللي داروا بانه غادي ينقص داك الفوند كوميرسيال ماشي صحيح يعني خصهم يريانتيغريوها. ان n'a plus d'objet. ها هي ان n'a plus d'objet doit être réintégré. ها هما داروا ليها الريانتيغراسيون لا ريبريز. هادي داروها في التيبي والكونت ديال البرودوي داروه في الكريدي ورجعوا هذيك 30000 اللي كانوا داروها في الكريتور الاولى. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد لي دو زيكزامبل. هادو غير انترودكتيف باش نفهموا هادشي ديال لي بروفيزيون. مازال ان شاء الله نزيدو دوطر اكزارسيس باش تفهموا مزيان هاد لي بروفيزيون. كنتمنى لكم التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.